السلام عليكم. عملنا مع بعض جزء HTML وبنينا شكل التودو ليست. دلوقتي بقى هنكمل المشروع بتاعنا باستخدام CSS. يلا بينا نبدأ. هنكتب بقى أول حاجة النجمة دي، ودي معناها إننا بنحدد كل العناصر الموجودة في الصفحة، يعني أي element في ال HTML هيتطبق عليه الكلام اللي جوه الأقواس دي. يعني بدل ما أكتب لكل عنصر لوحده البادي والH1 والباراجراف والdiv، فأنا بقوله طبق الكلام ده على الكل مرة واحدة. بعد كده كتبت مارجن زيرو. المارجن معناها المسافة الخارجية حوالين العنصر، يعني مثلا العنوان H1 بيكون ليه مسافات تلقائية من بره، فاحنا هنا بنشيل اي مسافات افتراضية المتصفح بيحطها. كتبت بقى بادن زيرو. البادن دي المسافات داخلية جوه العنصر نفسه، يعني المسافة بين المحتوى وحدود العنصر. فاحنا هنا برضو بنصفرها علشان نبدأ التصميم من الصفر واحنا متحكمين في كل حاجة بنفسنا. بوكس سايزن بوردر بوكس، ودي من اهم الحاجات جدا في CSS. الخاصية دي بتخلي الهايت والويدث يحسبوا البادن والبوردر جوه الحجم نفسه. يعني لو قلت الويدث 200 بكسل والبادن 20 بكسل، من غير البوردر بوكس العنصر هيكبر اكتر من 200 بكسل، لكن مع البوكس سايزن بوردر بوكس هيفضل الحجم النهائي 200 بكسل بالظبط. وده بيسهل علينا التصميم جدا، خصوصا في الريسبونسيف ديزاين. يعني الجزء ده كله بنسميه CSS ريسيت، يعني بنلغي اي اعدادات افتراضية من المتصفح علشان نبدأ التصميم بشكل نضيف كده. تعالوا بقى ننسق البودي نفسه. البودي ده هو جسم الصفحة كلها، يعني اي حاجة بنشوفها قدامنا بتكون جواه. اول خاصية مين هايت 100 VH، يعني اقل ارتفاع للصفحة يكون قد طول الشاشة بالكامل. طيب يعني ايه 100 VH؟ ال VH دي اختصار ل Viewport Height، يعني ارتفاع الشاشة اللي المستخدم شايفها. فاستخدمناها ليه؟ علشان نخلي التصميم يبقى في نص الشاشة حتى لو مفيش محتوى كبير. بعد كده Display Flex، ودي بتحول العنصر لنظام الفلكس بوكس، وده نظام بيسهل علينا ترتيب العناصر ومحاذاتها بشكل مرن جدا. بعد كده كتبت Justify Content Center، دي بقى بتتحكم في المحاذاة الأفقية، يعني تخلي المحتوى يجي كده في النص بالعرض. بعد كده Align Items Center، ودي بقى للمحاذاة الرأسية، يعني تنزل العنصر في نص الصفحة بالطول. فالاتنين مع بعض بيخلوا الكونتينر يطلع في نص الشاشة بالظبط. بعد كده بادن 20 بكسل، يعني سيب مسافة داخلية حوالين الصفحة. فونت فاميلي، دي بقى لتغيير نوع الخط. بعد كده بقى الباك جراوند، هنا بقى بنعمل خلفية متدرجة linear gradient، يعني gradient بشكل خط كده مستقيم. وال135 ديجري يعني زاوية التدرج، يعني اللون يبدأ مائل كده بشكل معين بدل ما يكون فوق وتحت بس. بعدها بقى حددنا الألوان، يعني اللون ده يبدأ من أول الخلفية 0%، بعد كده اللون ده 100%، يعني اللون الأبيض يوصل لنهاية الخلفية. فده عمل تأثير كده هادي وشيك بدل الخلفية العادية. تعالوا بقى ننسق الكونتينر، وده يعتبر الصندوق الأساسي اللي شايل التطبيق كله. أول حاجة الويدث 100%، يعني العنصر ياخد عرض كامل متاح ليه، بس لو احنا سيبناها كده بس هيتمدد على الشاشة كلها، وده مش شكل مناسب. علشان كده استخدمنا الماكس ويدث 420 بكسل، يعني أقصى عرض للكونتينر يكون 420 بكسل. ده بقى بيدي شكل كده مرتب للتطبيق بدل ما يبقى عريض جدا على الشاشات الكبيرة. بعد كده الباك جراوند، دي لون الخلفية. هنا بس استخدمنا ال RGBA بدل ال RGB. الفرق ان ال RGB للألوان العادية، RGBA في قيمة زيادة اسمها ألفا للتحكم في الشفافية، هي 8/10، يعني الخلفية شبه شفافة شوية. بعد كده باك دروب فلتر بلور 10 بكسل، وده بقى من الحاجات اللي بتدي تأثير كده حلو جدا. بلور يعني تشويش أو ضبابية، فالخاصية دي بتشوش الخلفية اللي ورا الكونتينر، فتحس كده ان الصندوق عامل زي زجاج. كل ما الرقم يكبر التشويش ده بيزيد. بعد كده بوردر راديوس 25 بكسل، ودي بتخلي الحواف دائرية، يعني بدل ما تبقى الحواف حادة كده بقت ناعمة وشكلها مودرن اكتر. بعدها بقى بادن 25 بكسل، يعني نسيب مسافة داخلية بين المحتوى وحدود الصندوق علشان الكلام والعناصر ما يلزقوش في الأطراف. بعد كده البوكس شادو، وده بيعمل بقى ظل للصندوق. الرقم الأول 0، يعني مفيش حركة يمين أو شمال. الرقم التاني 10 بكسل،
يعني الظل نازل لتحت شوية. الرقم التالت 30 بكسل درجة انتشار الظل ونعومته. بعدين اللون يعني ظل اسود كده خفيف جدا، وده بيدي احساس ان العنصر طالع لفوق كده. اخر حاجة بقى انيميشن، يعني اول ما الصفحة تفتح الكونتينر يظهر كده تدريجيا. اول حاجة في دين ده اسم الانيميشن، ودي مدته 8 من 10 ثانية. بعد كده ايز يعني الحركة تبدأ وتنتهي كده بنعومة. بعد ما خلصنا تنسيق كونتينر، تعالوا بقى نبدأ ننسق الجزء اللي فوق اللي فيه العنوان والوصف. اول حاجة التوب سيكشن، ده الدف اللي جواه العنوان ماي تاسكس والجملة اللي تحتها. استخدمنا مارجن بوتوم 25 بكسل، يعني سيب مسافة من تحت. ليه؟ علشان يبقى في فراغ بين الجزء العلوي وبين الانبوت اللي تحت، كده تبقى مترتبة ومش كل العناصر تبقى لازقة في بعض. بعد كده بقى هنبدأ ننسق العنوان نفسه اللي هو H1، يعني اي H1 جوه التوب سيكشن طبق عليه الكلام ده. اول حاجة فونت سايز 32 بكسل، ده حجم الخط. كبرناه عشان يبقى واضح ويشد الانتباه كده، لان ده العنوان الرئيسي للتطبيق. بعدها بقى color، ده لون الخط. استخدمنا لون غامق شوية كده بدل الاسود علشان يبقى اهدى كده ومريح للعين وفي نفس الوقت كده واضح. بعدها بقى margin bottom 5 بكسل، يعني سيب مسافة صغيرة تحت العنوان علشان الجملة اللي تحت ما تكونش لازقة فيه. بعد كده بقى ننسق الفقرة اللي هي التوب سيكشن، الباراجراف، يعني اي باراجراف جوه التوب سيكشن. اول حاجة بقى الكالر، خلينا لون الخط كده رمادي فاتح شوية عشان ده نص ثانوي، يعني مش اهم من العنوان. بعد كده فونت سايز 15 بكسل، صغرنا خط شوية عن العنوان. تعالوا بقى ننسق جزء الانبوت والزرار، وده الجزء اللي المستخدم هيكتب فيه التاسك ويضيفها. اول حاجة input section، ده الدف اللي جواه الانبوت والزرار. استخدمت display flex علشان نخلي العناصر تيجي جنب بعض في صف واحد، يعني بدل ما الانبوت ينزل سطر والزرار سطر لوحده، لا. بعد كده بقى عملنا جاب 12 بكسل، دي بقى بتعمل مسافة بين العناصر اللي جوه الفليكس، يعني بين الانبوت والزرار، ودي احسن حاجة من استخدام المارجن بقى على كل عنصر. بعد كده مارجن بوتوم 20 بكسل، يعني سيب مسافة تحت الجزء ده عشان العناصر اللي بعده ما تكونش لازقة فيه. كده بقى ننسق الانبوت نفسه. قلنا انبوت سيكشن الانبوت. اول حاجة بقى فليكس 1، ودي بقى مهمة جدا، معناها ان الانبوت ياخد كل المساحة المتبقية، يعني الزرار ياخد حجمه الطبيعي والانبوت يتمدد ويملى باقي المكان ده. بعدها بقى border none، شلنا الحدود الافتراضية بتاعة الانبوت. وبعدين بقى outline none، دي بقى بتشيل الخط اللي بيظهر حوالين الانبوت لما نضغط عليه عشان نعمل احنا شكل مخصص احلى بدل الشكل الافتراضي ده. بعد كده بعدين 15 بكسل عملنا مسافة داخلية عشان الكتابة تبقى كده مريحة ومش لازقة في الاطراف. بعدها بقى border radius 16 بكسل، خلينا الحواف دائرية عشان التصميم كده يبقى مودرن. بعد كده بقى background، غيرنا لون الخلفية للون الهادي ده عشان يبقى شكله كده حلو قوي بدل اللون الابيض العادي. بعدها بقى فونت سايز 15 بكسل، حددنا الحجم الخط اللي المستخدم هيكتب بيه. بعدها بقى الترانزيشن 3 من 10 ثانية، ودي بتخلي اي تغيير يحصل يكون ناعم كده مش مفاجئ، يعني لو العنصر كبر او ظهر ظل الحركة تبقى سموث كده. بعد كده بقى عملنا فوكس، يعني لما المستخدم يضغط على الانبوت ويبدأ يكتب. اول حاجة عملنا ترانسفورم سكيل، يعني العنصر كده يكبر كده كبيرة كده بسيطة، وده بيدي احساس كده بالتفاعل. كده بقى البوكس شادو، عملنا جلو كده او اطار خفيف حوالين الانبوت. اول 3 ارقام صفر يعني مفيش تحريك، 3 بكسل يعني سمك الظل، وبعدها اللون، وده بيساعد المستخدم يعرف انه واقف على الانبوت دلوقتي. بعد كده بقى ننسق الزرار. اول حاجة اللي هو البادن، يعني اول حاجة الويدث 55 بكسل، ثبتنا عرض الزرار. بعد كده البوردر نون، شلنا الحدود الافتراضية. بعد كده البوردر راديوس 16 بكسل، خلينا الزرار بحواف دائرية زي الانبوت. بعدها بقى الخلفية، عملنا جريدينت كده بلونين ازرق، فده بيدي كده شكل كده حلو قوي. ده بقى الكالر وايت، خلينا لون الايقونة ابيض عشان يبقى واضح. ده بقى فونت سايز 18 بكسل، كبرنا الايقونة شوية اللي هي علامة البلس. بعدها بقى كارسر بيونتر، دي بتغير شكل الماوس لايد عشان المستخدم يعرف انه زرار قابل للضغط. بعدها بقى ترانزيشن 3 من 10 ثانية عشان اي حركة تحصل تبقى ناعمة. اخر حاجة بقى هنعمل هوفر على البادن،
يعني لما الماوس يجي فوق الزرار يكبر الزرار سنة كده بسيطة، وده بيدي كده فيدباك للمستخدم ان الزرار ده متفاعل معاه. تعالوا بقى ننسق الجزء الخاص بالاحصائيات دي اللي بيعرض عدد التاسكات وعدد التاسكات المكتملة. اول حاجة بقى التاسك انفو، ده الديف الكبير اللي شايل الانفو بوكسز كلها، يعني الصندوقين اللي فيهم التاسكس والكومبليتد. اول حاجة ديسبلاي فلاكس، خلينا العناصر تيجي جنب بعض في صف واحد، يعني بدل ما كل بوكس ينزل تحت التاني يبقوا جنب بعض بشكل مرتب. بعدها بقى justify content space between، ودي بتوزع العناصر بمسافات بينهم، يعني كل بوكس ياخد مكانه ويبقى فيه فراغ كده بينهم بدل ما يكونوا لازقين. بعدها بقى الجاب 15 بكسل، ودي كمان بتضيف مسافة ثابتة بين العناصر، وده بيدي كده شكل اسهل من استخدام المارجن. بعدها بقى مارجن 20 بكسل صفر، دي معناها 20 بكسل فوق وتحت وصفر يمين وشمال، يعني سيب مسافة فوق وتحت الجزء ده عشان يبقى بعيد عن العناصر اللي حواليه. بعد كده بقى ننسق الباكس لوحده، تدعيت الانفو باكس. اول حاجة فليكس واحد، معناها ان كل باكس ياخد نفس المساحة، يعني الاتنين يطلعوا بنفس الحجم تلقائي. بعدها بقى باك جراوند، حددنا لون خلفية هادي كده فاتح علشان يبان الباكسز منفصلة عن خلفية الصفحة. بعدها بقى بادن 18 بكسل، عملنا مسافة داخلية عشان المحتوى ما يبقاش لازق في الأطراف. بعدها بقى border radius 18 بكسل، خلينا الحواف دائرية علشان الشكل يبقى ناعم كده. بعد كده text align center، ودي بتخلي الكلام في النص سواء الرقم أو النص اللي تحته. بعد كده بوكس شادو، ده بيدي احساس ان البوكس كده مرتفع شوية عن الخلفية. اول رقم صفر يعني مفيش حركة يمين او شمال. 4 بكسل يعني الظل نازل لتحت كده بسيط. 12 بكسل نعومة وانتشار الظل، واللون كده شفاف جدا عشان يبقى سوفت. بعد كده بقى ننسق الرقم اللي هو H4، ده الرقم بقى اللي بيظهر عدد التاسكات. اول حاجة فونت سايز 28 بكسل، كبرنا الخط كده عشان الرقم يكون واضح لان دي اهم عنصر في البوكس. بعدها بقى color، خلينا كده باللون الازرق عشان يلفت الانتباه ويبان اكتر. بعد كده margin bottom 5 بكسل، يعني سيب مسافة صغيرة بين الرقم والكلمة اللي تحته. بعد كده بقى ننسق النص الصغير ده اللي هو باراجراف. الكالر خلينا كده لون رمادي هادي عشان ده نص ثانوي. الفونت سايز 14 بكسل، صغرنا كده خط شوية عشان الرقم يفضل هو الافضل. تعالوا بقى نبدأ ننسق التاسكات نفسها، يعني شكل الليست والعناصر اللي جواها. اول حاجة UL، دي اختصار ل unordered list، ودي اللي بتحتوي على عناصر ال LI المتصفح بشكل افتراضي، بيحط نقط جنب كل عنصر في الليست. فاحنا هنا قلنا الليست ستايل none، يعني شيل العلامات دي عشان احنا عاملين تصميم مخصص للتاسكات ومش محتاجين النقط التقليدية دي. بعد كده بدأنا ننسق كل تاسك اللي هو ال LI. ال LI هنا بتمثل تاسك واحدة. اول حاجة background هتبقى white، خلينا خلفية التاسك بيضة علشان تبان كأنها كارد كده منفصلة عن الخلفية. بعدها بقى margin bottom 14 بكسل، يعني سيب مسافة تحت كل تاسك علشان التاسكات ما تكونش لازقة في بعض ويبقى الشكل كده مرتب. بعدها بقى بادن 16 بكسل، عندنا كده مسافة داخلية جوه التاسك علشان المحتوى يبقى مرتاح كده ومش لازق في الأطراف. بعدها بقى border radius 18 بكسل، خلينا الحواف بقى دائرية، وده بيدي كده شكل كده مودرن بدل الحواف الحادة. بعد كده بقى نيجي للجزء المهم ده اللي هو display flex. حولنا ال LI لفليكس. ليه؟ عشان نرتب العناصر اللي جواه بسهولة، لان جوه التاسك عندنا الجزء الشمال الدائرة والنص وزرار الحذف. كتبنا بقى align items center، دي بتخلي العناصر في النص رئيسيا، يعني الايقونات والكلام يبقوا متظبطين على نفس الخط. بعدها بقى justify content space between، ودي بتخلي العناصر تتوزع، يعني الجزء الشمال يروح ناحية الشمال وزرار الحذف يروح ناحية اليمين، فالتاسك يبقى منظم. بعدها بقى بوكس شادو، ده بقى الظل عملناه خفيف جدا عشان التاسك تبان كأنها كارد كده مرتفعة عن الخلفية. صفر مفيش حركة يمين او شمال. 5 بكسل الظل نازل لتحت بسيط. 15 بكسل نعومة وانتشار الظل، واللون بقى يبقى شفاف جدا. ده بقى بيدي عمق كده للتصميم ويخليه كده احترافي اكتر.
اخر حاجة بقى الانيميشن، يعني لما التاسك تتضاف تظهر بحركة ناعمة كده. سلايد اب ده اسم الانيميشن، 4/10 ثانية مدته، ايز علشان الحركة تبقى ناعمة. تعالوا بقى ننسق الجزء اللي جوه التاسك نفسه اللي فيه دائرة التشيك والنص بتاع التاسك. اول حاجة التاسك ليفت، ده الديف اللي شايل الجزء الشمال من التاسك، يعني جواه الدائرة والنص. اول خاصية ديسبلاي فلاكس، خلينا العناصر تيجي جنب بعض، يعني الدائرة تبقى جنب النص بدل ما كل عنصر ينزل تحت. بعدها بقى align items center، ودي بتخلي العناصر متوسطة رأسيا، يعني النص والدائرة يبقوا على نفس الخط بشكل كده مرتب. بعدها بقى جاب 12 بكسل، دي بتعمل مسافة بين الدائرة والنص. فليكس 1 دي معناها ان الجزء ده يتمدد وياخد المساحة المتبقية. ليه بقى احنا استخدمناها؟ عشان زرار الحذف يفضل ناحية اليمين والنص ياخد باقي المساحة المتاحة. بعد كده بقى تعالوا ننسق دائرة التشيك اللي هي تشيك سيركل. اول حاجة width والهايت 24 بكسل، حددنا عرض وارتفاع الدائرة يعني حجمها يبقى ثابت. بعدها بقى البوردر راديوس 50%، ودي اللي خلت العنصر دائرة كاملة، لان لما يكون العرض والارتفاع بيساووا بعض ونعمل 50% كده العنصر بيتحول لدائرة. بعدها بقى البوردر 2 بكسل، ده سمك الحدود، سوليد يعني خط عادي، وبعدها اللون عشان تبان كأنها كده دائرة. بعدها بقى كارسر بيونتر، دي بتغير شكل الماوس لإيد عشان المستخدم يعرف انها قابلة للضغط. بعدها بقى ترانزيشن 3/10 ثانية عشان اي حركة او تغيير يحصل يكون سموث، يعني لما لون الدائرة يتغير او تتحرك التغيير يبقى ناعم كده مش فجائي. بعدها بقى استخدمنا الديسبلاي فليكس وجاستيفاي كونتنت سنتر والالاين ايتمز سنتر. هنا استخدمنا فليكس مرة تانية ليه؟ عشان نحط علامة الصح في نص الدائرة بالظبط. justify content center توسيط أفقي، align items center توسيط رأسي، فالأيقونة تبقى في المنتصف تماما. آخر حاجة بقى font size 12 بكسل، حددنا حجم الأيقونة الصح اللي جوه الدائرة علشان تبقى مناسبة كده لحجم الدائرة وما تكونش كبيرة زيادة. تعالوا بقى ننسق النص بتاع التاسك وكمان نشوف ازاي بنغير شكل التاسك لما تتعمل completed. اول حاجة بقى التاسك تكست، ده الاسبان اللي جواه نص التاسك، يعني الكلام اللي المستخدم بيكتبه. اول خاصية بقى الكالر، ده لون النص، استخدمناه لون غامق كده شوية بدل اللون الاسود. بعدها بقى فونت سايز 16 بكسل، حددنا حجم الخط خليناه كده متوسط عشان يبقى سهل القراءة. بعدها بقى كتبت word break word، ودي بقى مهمة جدا، لو المستخدم كتب كلمة طويلة جدا من غير مسافات ممكن تكسر التصميم وتطلع برا الكونتينر. الخاصية دي بتخلي الكلمة الطويلة تنزل سطر جديد بدل ما تبوظ الشكل، يعني التصميم يفضل ثابت مهما المستخدم كتب. بعدها بقى ترانزيشن 3/10 ثانية عشان اي تغيير يحصل للنص يبقى ناعم، زي مثلا تغيير اللون او اللاين ثرو لما التاسك تكتمل. بعد كده بقى الجزء ده اللي هو completed check circle، وده سيلكتور مهم جدا، معناه يعني لما عنصر يكون عليه كلاس اسمه completed روح للتشيك سيركل اللي جواه وطبق عليه التنسيق ده، يعني لما التاسك تتعمل completed شكل الدائرة يتغير. اول حاجة خلينا خلفية دي لونها ازرق عشان تبان ان التاسك ده اتعلم عليها. بعدها بقى غيرنا لون الحدود لنفس اللون الازرق ده. بعدها كمان الكالر وايت، ودي لون علامة الصح اللي جوه الدائرة. تعالوا بقى ننسق زرار الحذف اللي المستخدم هيضغط عليه عشان يمسح التاسك. اول حاجة بقى delete btn، زرار نفسه اللي جوه ايقونة التراش. اول خاصية border none، الحدود الافتراضية بتاعة الزرار. بعدها بقى background transparent، يعني خلفية شفافة، ان الزرار نفسه مش هيبقى ليه لون خلفية وهيظهر بس كده شكل الايقونة، ده بيخلي كده التصميم ابسط. بعد كده color، دي لون الخلفية، اخترنا لون احمر كده فاتح شوية لان اللون الاحمر غالبا بيرمز للحذف او التحذير، المستخدم اول ما هيشوفه هيفهم وظيفة الزرار بسرعة. بعدها بقى فونت سايز 18 بكسل، كبرنا حجم الايقونة شوية عشان تبقى واضحة وسهلة الضغط. بعدها بقى كارسر بيونتر، ودي بتغير شكل الماوس لإيد عشان المستخدم يعرف ان العنصر ده قابل للضغط. بعدها بقى ترانزيشن 3/10 ثانية عشان اي حركة تحصل تبقى سموث كده وناعمة. بعد كده بقى الجزء ده اللي هو delete btn hover، الهوفر ده يعني لما الماوس يجي فوق الزرار عملنا الحركة دي. هنا استخدمنا ترانسفورم عشان نضيف تأثيرات كده حركة. اول حاجة السكيل، دي يبقى الزرار يكبر بنسبة كده بسيطة وده بيدي احساس كده بالتفاعل. الروتيت
يعني الزرار يلف 10 درجات، فأول ما المستخدم يجي عليه يحصل كده تكبير وكمان لفة كده بسيطة. تعالوا بقى نكتب الكي فريمز دي بقى بنستخدمها عشان ننشئ الانيميشن المخصصة، يعني بنقول للمتصفح ابدأ من شكل معين وانتهي لشكل معين. سلايد اب ده اسم الانيميشن واحنا اللي مسميينه كده. تبقى فروم دي الحالة اللي هيبدأ منها العنصر، يعني أول ما هيظهر هيبقى opacity صفر. الأوباسيتي صفر يعني درجة الشفافية صفر، يعني عنصر مختفي تماما. واحد يعني ظاهر بالكامل، فالعنصر هنا بيبدأ وهو مش ظاهر. بعدها بقى الترانسفورم ترانزليت واي يعني تحريك العنصر رأسيا، وال20 بكسل يعني العنصر يبدأ نازل لتحت كده 20 بكسل، ففي البداية العنصر مختفي ونازل لتحت شوية. بعد كده تو دي الحالة النهائية للانيميشن. أول حاجة opacity واحد يعني العنصر يظهر بالكامل. بعدها ترانسفورم ترانزليت واي صفر يعني يرجع لمكانه الطبيعي. فايه بقى اللي هيحصل؟ العنصر بقى هيطلع فوق تدريجيا وهو بيظهر، وعشان كده سميناه سلايد اب، بقى مستخدمينه لما التاسكات تضاف. بعد كده بقى الانيميشن التاني اللي هو فيدن، دي برضو مسؤولة عن ظهور الكونتينر نفسه. الجزء ده اللي هو الفروم، في البداية العنصر مختفي وحجمه أصغر سنة بسيطة. سكيل يبقى العنصر بنسبة 95% من حجمه الطبيعي. بعدها بقى تو يعني في النهاية العنصر يظهر بالكامل ويرجع لحجمه الطبيعي، فالعنصر هنا بيظهر تدريجيا مع تكبير كده بسيط. تعالوا بقى ننسق جزء الأقسام اللي هما today و completed، وكمان نشوف شكل التاسك بعد ما تخلص. أول حاجة التاسك رابر، ده الدف الكبير اللي يشيل كل الأقسام، يعني جواه التوداي سيكشن يعني الكومبليتد سيكشن. أول خاصية بقى display flex، حولناها لفليكس بوكس عشان نرتب الأقسام بسهولة. بعدها فليكس دايركشن كولم، بشكل افتراضي فليكس بيحط العناصر جنب بعض في صف، لكن هنا احنا عايزين أقسام تحت بعض، فقلنا له خلي الاتجاه كولم، يعني أول سيكشن فوق التاني تحته. بعدها بقى جاب 25 بكسل، دي بقى بتعمل مسافة بين الأقسام عشان التوداي والكومبليتد يبقى بينهم فراغ كده مريح. بعد كده ننسق بقى عنوان كل سيكشن تايتل، وده الديف اللي جواه العنوان والرقم اللي جنبه. اول حاجة display flex عشان العنوان والرقم يجوا جنب بعض. بعدها بقى justify content space between، ودي بتخلي العنوان ناحية الشمال والرقم ناحية اليمين. بعدها بقى align items center، بتخليهم متظبطين رئيسيا على نفس الخط. بعدها بقى margin bottom 15 بكسل، يعني يسيب مسافة تحت العنوان قبل الليست اللي تحتها. بعد كده بقى ننسق العنوان نفسه اللي هو ال H3. اول حاجة الكالر، حددناه لون كده غامق شوية. بعدها بقى فونت سايز 20 بكسل، كبرنا الخط شوية عشان يبان كده انه عنوان القسم. بعد كده ننسق الرقم الدائري ده اللي هو الاسبان، ده بقى البادج اللي بيعرض عدد التاسكات. اول حاجة لون الخلفية فاتح. بعدها بقى الكالر، لون النص هيبقى ازرق علشان يبقى واضح ومتناسق مع الوان التصميم اللي احنا عاملينه. بعدها الويدث والهايت 28 بكسل، حددنا حجم العنصر عشان يبقى مربع كده متساوي. بعدها بقى border radius 50%، حولناها لدائرة. بعدها بقى display flex، استخدمنا flex عشان نحط الرقم في نص الدائرة بالظبط، توسيط أفقي وتوسيط رأسي. بعدها بقى الفونت سايز 13 بكسل، فونت ويت bold، صغرنا خط شوية وخلينا bold عشان الرقم يبقى واضح. بعد كده بقى الجزء ده اللي هو completed، هيبقى الأوباسيتي 7/10. لما التاسك تتعمل completed بنقلل الأوباسيتي، يعني نخلي العنصر باهت شوية، وده بيدي إحساس إنه خلاص وما بقاش نشط زي باقي التاسكات. بعدها بقى لما التاسك تبقى completed task text، روح للنص اللي جواها واعمل عليها line through، ودي بتحط خط في نص الكلام، وده الشكل المعروف للحاجات اللي خلصت. فالمستخدم أول ما يبص يعرف إن التاسك دي completed بالفعل. كده نكون خلصنا تنسيق مشروع to do list بالكامل باستخدام ال CSS، وشوفنا مع بعض ازاي حولنا التصميم من شكل بسيط لشكل مودرن ومرتب كده وتفاعلي. وفي الفيديو الجاي بقى هنبدأ نشرح ال responsive design. أتمنى تكونوا استفدتم كتير، واشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله. سلام.